الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله على النبي الأمين وآله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. إنه قد وقعت الفواصل بين درسنا وبين شروعنا الآن، فإن قد درسنا سابقا وقد وقعت الفواصل إلى الآن. فالآن نبتدئ ونعيد بعض الدروس، ولا يكون ذلك حرجا بل يكون فيه فائدة ليرتبط ويكون الدرس مربوطا لتكون مركوزا ومحفوظا ومربوطا ومرتبا في الأذهان. قال الحمد والوصف بالجميل على جهة التعظيم والتبجيل. هذا هو الحمد اللغوي. أما الحمد في الاصطلاح فهو عبارة عن إظهار صفاته تعالى، سواء كانت صفاته الذاتية أو صفاته السلبية. الصفة الثبوتية ما يكون زائدا مفهوما على ذات الموصوف، كما نقول الله عالم قادر، فهذا صفة ثبوتية زائد مفهوما على ذات المبارك. أما باعتبار المصداق ففيه مقال، فإن بعضهم قالوا إن صفاتي عين ذاتي كما قال الحكماء، وقالت الشاعرة صفاته لا عينه ولا غيره، أي ليس عينه مفهوما ولا غيره وجودا، فلا يلزم ارتفاع النكيزين، لأن العين والغير ليس بنكيزين، بل المراد ليست صفات عينه أي مفهوما، يعني ليس مفهوم الصفات هو مفهوم الذات، إن مفهوم العلم ليس مفهوم ذاته تعالى. نعم ليس غيره وجودا، يعني ليست منفصلة عنه، بل الصفات موجودة بوجوده تعالى. وقد يكون الصفة سلبية، والصفة الثبوتية ما يكون فيه السلب، أي رفع العيوب والنقائص عن ذاته سبحانه وتعالى، هذه الصفات السلبية. فليس هذه الصفات مفهومات زائدة على ذاته تعالى، كما نحن نقول إنه سبحانه وتعالى ليس بجسم ولا جوهر أي جزء الذي لا يتجزأ، فهذه مفهومات ليست أمورا زائدة، لأن فيها سلب الأمور لا فيها إثبات الشيء، فيها سلب الأمور أي سلب الجسميات، وكذلك سلب الجزء الذي لا يتجزأ، فليس بمفهومات زائدة على ذاته تعالى. أما باعتبار المصداق فصفاته السلبية كلها صفات حقيقية، والصفة الحقيقية ما يتوقف على ذات الموصوف فقط، ولا يحتاج إلى أمور الخارجية، ولا يكون مربوطا بالأمور الخارجية. هذا هو الصفة الحقيقية. فإنه سبحانه وتعالى ليس بجسم ولا عرض ولا جوهر، هذه صفات حقيقية أي مربوط بذاته سبحانه وتعالى، لا يتوقف على الأمور الخارجية. فإن الجسمية والجزء الذي لا يتجزأ والجوهرية محال في حقه تعالى، فلا نحتاج في هذه الصفات إلى وجود الجسمية أو وجود الجزء الذي لا يتجزأ أو وجود الهيولة أو وجود الصورة، لا نحتاج، فإن هذه صفة متحقق في ذاته تعالى، أي إنه ليس بجسم، أي إنه ليس بعرض وليس بهيولة وليس بالصورة، هذه صفات ثابتة له تعالى. هذه صفات سلبية فيها سلب العيوب والنقائص، ولكن لا نحتاج في تحقق هذه الصفات
إلى وجود الجسم، وإلى وجود الجزء الذي لا يتجزأ، أو إلى وجود الهيولة، أو إلى وجود الصورة، لا نحتاج. فإن كانت الجسم ممتنعا والجزء الذي لا يتجزأ ممتنعا والصورة والهيولة ممتنعة لا بأس. أيضا يتحقق هذه الصفات السلبية. فالصفات السلبية حقيقية، أي يتوقف على وجود الموصوف فقط، لا يحتاج إلى المضاف إليه أي إلى الأمور الخارجية. فقال الحمد هو الوصف. فقد قلنا أن الحمد في اللغة في الاصطلاح وإظهار الصفات، الصفات الكمالية، سواء كانت الصفات الكمالية الثبوتية أو السلبية. وهذا ما ذكر الملا جلال والحمد اللغوي، يعني إن الحمد في اللغة عبارة هو الوصف بالجميل على جهة التعظيم والتبجيل. أحدها صفة والآخر وصف. فإن الصفة ما قام بالموصوف، ثم هذه الصفة قد تكون لازما، وأكثر إطلاق الصفة على اللوازم. نعم، قد يطلق الصفة على الأمور العارضية، أي بأن يكون الأمر عارضا فقط. فهذا أيضا يصح إطلاق الصفة عليه. أما الوصف فعبارة عن بيان الصفات، فالوصف بيان الصفات. أما الصفة فهو وجود الصفة اللازمية، يعني الصفة اللازمية قد تكون من اللوازم وقد تكون من العوارض. أما الوصف فعبارة عن بيان الصفات. فقال الحمد هو الوصف بالجميل، فالباء في قوله بالجميل صلة للوصف. معناه إن الحمد عبارة عن الوصف بالجميل، أي عن بيان جمال المحمود. فجمال المحمود هو وصف المحمود، يعني فجمال المحمود يكون من صفات المحمود، ووصفيته هو بيانه. فالمعنى الحمد هو الوصف بالجميل، يعني إنه بيان لجمال المحمود. فالباء صلة الوصف، أي الوصف يكون متصلا بالجمال. ثم الجمال أعم، سواء كان الجمال من الصفات الحقيقية أو من صفات الحقيقية ذات الإضافة أو من إضافية المحضة. الجمال أعم. فإن حمد الحامد إنما يكون ببيان جمال المحمود، أي ببيان صفات المحمود، سواء يبين صفات الذاتية أو صفات الحقيقية ذات الإضافة أو الإضافية المحضة، يتحقق الحمد. وإن كان الظاهر عند الملا جلال وصفات الفعلية، الصفة الفعلية، لأنه يقول فيما بعد والمراد بالجميل الاختياري لأنه صفة للفعل ولا يكون إلا بالاختيار. يعني يريد الملا جلال أن المراد من الجميل وصفاته الفعلية. فالصفات الفعلية عبارة عن الصفات الإضافية، أي ما تكون مضافة إلى المضاف إليه، كالإحياء والإماتة والإرزاق والإعزاز والإذلال. فإن الإعزاز عبارة عن إعطائه تعالى العزة للزيد، وعن إعطائه تعالى العزة للعمر ولك ولنا ولسائر الكائنات. فالإعزاز يقتضي تعقلا سوى الموصوف الأمور الخارجية عن عزة عن الزيد، أي لأن الإعزاز عبارة عن إعطاء العزة للزيد وعن إعطاء العزة للعمر، فيقتضي وجود الزيد والعمر. هذه أمور خارجية عن ذات الموصوف، هذه صفات فعلية. وكذلك الإحياء
إعطاؤه تعالى الحياة للزيد وللأمر ولك ولنا ولكل شيء وإن من شيء إلا يسبح بحمده يقتضي الحياة. فهذه صفات فعلية يقتضي تعقلا، أي في تعريفه وفي مفهومه. إذا تعقلنا في العقل الإضافة إلى الأفعال فالصفات الفعلية موقوف على تعقل الأمور الخارجية، والأمور الخارجية هي الأفعال. هذا وكذلك يقتضي الإضافة إلى الأمور الخارجية خارجا أيضا، يعني في التحقق، يعني لا يتحقق بدون أفعال وبدون الأمور الخارجية. فإحياء تعالى للزيد لا يتحقق في الخارج إلا بإعطاء الحياة للزيد، فيقتضي هذه صفة الأمور الخارجية في الخارج أيضا، كما يقتضي الأمور الخارجية عقلا، أي عند تعقلنا تلك الصفة يقتضي الأمور الخارجية عقلا، كذلك يقتضي الأمور الخارجية خارجا. هذه صفات فعلية. فأراد الملا جلال فيما بعد أن المراد من الجميل هي صفات الفعلية، لأنه يقول فيما بعد لأنه صفة للفعل، أي المراد من الجميل هو فعل الجميل. فعلم أن الملا جلال أراد الصفات الفعلية، وإن كان بدون العرف، يعني المعروف هو الصفات الفعلية المعتبر عند العرف، أما في الحقيقة فلا يختص بصفات الفعلية، بل يتحقق الحمد ببيان صفات الذاتية وببيان صفات الحقيقية ذات الإضافة وببيان صفات الفعلية في الحقيقة. نعم، المعتبر في العرف هي الصفات الفعلية. فقال هو الوصف بالجميل، يعني إن الحمد عبارة عن بيان صفة، والصفة هو جمال المحمود. فملخص العبارة هكذا، أن الحمد عبارة عن بيان جمال المحمود، وبيان جمال المحمود هو الوصف، فالباء في بالجميل صلة الوصف. ومقصود هذه العبارة أن بيانك يتعلق بجمال المحمود، والبيان لا يكون إلا باللسان، إذ الحمد يختص باللسان. فمعناه أن بيانك اللساني إذا تريد الحمد فبيانك اللساني يتعلق بجمال المحمود في اللسان، فالجميل هو المذكور في اللسان، وهذا هو المحمود به، أي ما حمد به، لأن الحمد لا يكون باللسان إلا باللسان، ولا يكون في اللسان موجودا إلا ببيان جمال المحمود في اللسان. فمعناه أن الحمد وبيان جمال المحمود بلسان الحامد، بأن يتعلق لسانه بجمال المحمود. فالجمال إنما يكون في اللسان باللسان، فيكون الجمال محمودا به. أما المحمود عليه فسيأتي التفصيل في المحمود به والمحمود عليه. فإن كان المحمود عليه متحدا بالذات مع المحمود به كما سيأتي، وهذا على تقدير أن يكون المحمود به عبارة عن صفة المحمود.
المبين باللسان، والمحمود عليه عبارة عن هذه الصفات، ولكن في الواقع فلا فرق بين المحمود به والمحمود عليه إلا اعتباريا، فإن هذا الوصف أي وصف المحمود إذا أردنا ذكره بلساننا يكون محمودا به، وإذا نتخيل ونتوجه إلى أن هذه صفة موجود في المحمود في الواقع يكون محمودا عليه، فيكون محمود به والمحمود عليه متحدان بذات. فلا بأس أن يكون الباء في بالجميل لسببيته، لا بأس، ويكون المعنى هكذا: إن الحمد هو الوصف أي بيان جمال المحمود، ويكون جمال المحمود سببا للوصف، لا بأس. يعني إن قلت إن الوصف لا يكون إلا بالمحمود به، لأن الوصف هو بيان باللسان، وبيان اللساني إذا يتعلق بالجمال يكون محمود به، فكيف يكون الباء باء السببية ويكون الباء صلة للوصف؟ نقول لا بأس أن نأخذ الباء لسببية، لأن بين المحمود به والمحمود عليه اتحاد بذات وتغير بالاعتبار، ولا شك إن المحمود عليه سبب لتحقق الحمد، لأن الحمد إنما يتحقق بالجمال، والجمال يكون سببا لتحقق الحمد. فلا بأس أن نريد الباء، أن نأخذ الباء باء السببية، وسبب الحمد يكون المحمود عليه، ولكن المحمود عليه عين المحمود به، بينما اتحاد بذات، فلا يرد الاعتراض. إن الحمد إنما يحتاج إلى المحمود به، لأن الحمد إنما يكون باللسان إذا تذكر باللسان صفات وجمال المحمود، والذكر كجمال المحمود هو المحمود به. نقول نعم، الجمال المحمود في اللسان محمود به، ولكن لا بأس أن يكون المحمود به أيضا، لأن بين المحمود به والمحمود عليه اتحاد بذات وتغير بالاعتبار. نعم، إذا نريد المذاهب الأخرى والأقوال الأخرى بأنه ليس بين المحمود به والمحمود عليه اتحاد بذات، بل بينهما عموم خصوص مطلق، أو بينهما عموم من وجه، فلا نريد الباء باء سببية، ولا يجوز أن يكون الجميل محمود عليه، لأن الحمد إنما يحتاج إلى أي لذكر صفة المحمود باللسان، إذ الحمد لا يكون إلا باللسان، فيكون ذكر صفة باللسان، فيكون جمال محمودا به لا محمود عليه. وإذا كان بين المحمود به والمحمود عليه عموما وخصوصا مطلق، أو يكون بينهما عموما وخصوصا من وجه، وبينهما فرق واضح، فلا يجوز أن نأخذ الباء في بالجميل الباء السببية، لأن الباعث والسبب لبيان الحمد إنما هو المحمود عليه، والحمد يحتاج إلى وصف وإلى بيان وصف باللسان، فيحتاج إلى المحمود به، فيكون الباء لا محالة للسبب صلة للوصف، إذ الحمد يحتاج إلى بيان الجمال باللسان، فيكون الجمال صلة، فيكون الباء صلة للوصف، ويكون الجمال من المبينات، فلا يجوز أن نأخذ الباء باء سببية، لأن الباء سببية
عن الباعث على الحمد وسبب الحمد إنما هو محمود عليه. وفرق بين المحمود عليه والمحمود به، حيث بينهما عموم وخصوص مطلق، أو بينهما عموم من وجه. والحمد باللسان إنما يحتاج إلى الجمال، أي إلى بيان الجمال في اللسان، فلا بد أن يكون الجمال محمودا به. فيكون الباء باء صلة الوصف. فلو أردنا الباء سببية لا يكون الجمال إلا محمودا عليه، والتالي باطل، إذ الحمد إنما يحتاج إلى الجمال في اللسان باللسان، فهو محمود به. وإنما يكون بينهما عموما وخصوصا مطلقا، وعموما وخصوصا من وجه، إذا نبين ونقول أن المحمود عليه عبارة أن يكون مدخولا لكلمة على، والمحمود به عبارة عن إسناد الوصف وعن نسبة الوصف إلى المحمود، فبينهما عموم وخصوص مطلق، لأن كل ما كان مدخولا لكلمة على يكون مسندا إلى المحمود ولا أكثر، إذ جاز أن يكون مسندا إلى المحمود ولا يكون مدخولا لكلمة على، فبينهما عموم وخصوص مطلق، فالمحمود عليه أخص مطلقا والمحمود به أعم مطلقا. ويمكن أن يكون بين المحمود عليه والمحمود به عموما وخصوصا من وجه، بأن نقول أن المحمود عليه عبارة عما كان باعثا على الحمد، والمحمود به عبارة عن إسناد الوصف إلى المحمود كما بينا سابقا، فبينهما عموم من وجهين، بينهما قد يجتمعان، حيث يكون محمودا به أيضا أي مسندا إلى المحمود، ويكون محمود عليه أيضا أي يكون باعثا على الحمد، فيجتمعان في مادة، كما إذا أعطيت من أمر درهما فحمدته على إعطائه الدرهم لك، فإعطاؤه الدرهم مادة الاجتماع، محمود به ومحمود عليه كل منهما، يعني كلاهما يتحققان في هذه السورة، حيث إذا أعطيت من أمر درهما فأثنيته وحمدته على إعطاء الدرهم، فيكون إعطاء الدرهم مسندا إلى المحمود فهو محمود به، وأيضا باعث على الحمد، فهذا مادة الاجتماع. وأما مادة الافتراق فالسورة عين هذه، يعني إذا أوتيت من أمر درهما ولكن حمدت أمرا بالعلم، فهذا مادة الافتراق من الجانبين. فالعلم محمود به دون المحمود عليه، وإيتاء الدرهم محمود عليه دون المحمود به، لأنك حمدته في هذه السورة بعلمه، فقد أسندت إلى الأمر علمه، فكان علمه مسندا به ويكون محمودا به، وأسندت إلى الأمر العلم
فالمحمود به عبارة عن إسناد وصف الحسن، وقد أسندت له علما فعلمه يكون مسندا به، يعني يكون محمودا به. وأما الباعث هو يكون إيتاء الدرهم، فإيتاء الدرهم محمود عليه، فإيتاء الدرهم محمود عليه دون المحمود به، وعلمه محمود به دون المحمود عليه، وبينهما عموم من وجهين. وسيأتي تفصيل في ورقة الأخرى إذا نبين المذاهب. فعند إرادتنا وبياننا المذاهب نفصل، حيث هنا 3 مذاهب، فنفصل إن شاء الله المحمود به والمحمود عليه وتمييز المذاهب. وأيضا يسهل الأمر باختيارية أحدهما دون الآخر. ثم قال على جهة التعظيم والتبجيل، أعلى بمعنى با، يعني إن الحمد هو بيان جمال المحمود بجهة التعظيم والتبجيل. يكون هذا الجمال متلبسا بعلة، فإن الجمال لا وعلى بمعنى با. فالمعنى إن الحمد هو بيان جمال المحمود متلبسا بعلة، يكون هذا الجمال متلبس ومتصل بعلة. ما العلة؟ التعظيم والتبجيل، أي بعلة هو التعظيم الظاهري والتبجيل والتعظيم الباطني. يعني يكون هذا الجمال متلبسا وموصوفا بهذه الصفات، هو أن يكون علة يكون هذا الجمال علة. كيف يكون علة؟ عن التعظيم الظاهري والتبجيل عن التعظيم الباطني. فيكون حاصل المعنى هكذا: إن الحمد هو بيان جمال المحمود متلبسا بعلة، وهو التعظيم الظاهري والتعظيم الباطني. حتى لو كان بيان الجمال ولكن لا يكون فيه التعظيم ظاهرا ولا باطنا، بل يكون فيه الاستهزاء والسخرية، لا يكون حمدا. الحمد يكون متصلا بهذه الصفات، بأن يكون فيه التعظيم الظاهري والتبجيل عن التعظيم الباطني. فبهذه الشرط والعلة عن التعظيم الظاهري والتعظيم الباطني يكون حمدا. فالجهة بمعنى علة، لا بمعنى الوجه والطريقة، كما قال فاضل اليزدي، حيث فسر الجهة بالوجه، والوجه وبين الوجه بأن معنى الوجه الطريقة، أي طريق التعظيم الظاهري والطريق التبجيل، أي طريق التعظيم الظاهري وطريق التعظيم الباطني. فالطريق لا يستلزم الحقيقة، الطرز والطريقة لا يستلزم الحقيقة، فلا يخرج السخرية، لأن في السخرية والاستهزاء أيضا يكون الطرز والطريقة للتبجيل، يكون الثناء يعني وبيان الأوصاف بالطرز التبجيل والتعظيم. الطرز والطريقة يكون في سخرة، أيضا يكون التبجيل، يكون طريقة التبجيل وطريقة التعظيم، فلا يخرج السخرية. فالحمد هو الوصف بالجميل، أي بيان جمال المحمود متلبس بعلة،
وهو التعظيم الظاهري والتعظيم الباطني، فخرجت السخرية. إن شاء الله نقف على هذا، وبعد ذلك إن شاء الله نفصل. كيف تحب؟ كيف تحبون؟ الأمر لكم مولانا، الأمر لكم. هل سمعتم ما قلنا؟ ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. هل أنتم يعني السامعون المطمئنون على درسنا؟ شو كيف قلت؟ رضي الله ما عنكم سيدي. كل شيء مفهوم الحمد لله لدى الإخوة، لكن يوجد بعض الأسئلة إذا سمحتم بأن يطرحوها. تسأل الآن؟ نعم. تفضل شيخ عصام. السلام عليكم ورحمة الله سيدي. وعليكم السلام. أسأل الله أن تكونوا بخير وعافية، وأسأل الله أن ينفع بكم خلقه. آمين آمين. الله يرضى عنكم آمين. سيدي. بدأتم الدرس القيم، كتب الله أجركم، في قضية الصفات، بأنها ليست عين الذات مفهوما، أما وجودا فالوجود واحد. سيدي، هنا في قضية من جوز رؤية الصفات في الآخرة، كيف يكون الأمر؟ يعني كما ترون، أنا يعني قرأنا لساداتنا لعلمائنا بماذا أجابوا، أريد أن أسمع منكم أيضا، لعل ما نسمعه فيه فائدة إضافية. يعني قضية الرؤية هذه هي إدراك يخلقه الله عز وجل في العين. طيب كيف يتم التمايز بين الصفات والوجود بينهما واحد؟ يعني ماذا تريدون، ماذا تقولون في هذه القضية؟ إنا نرى ربنا سبحانه وتعالى يوم القيامة، هذا تسأل؟ سيدي، لا أقصد رؤية يعني الذات، نحن نتكلم عن الصفات. يعني هل ترون أنتم بجواز رؤية العلم مثلا، القدرة، رؤية الصفات سيدي؟ الصفات، إن قد قلنا أن الصفات الحقيقية مثلا القدرة والعلم والسمع والبصر كلها عين ذاته تعالى عند الحكماء. فماذا تقول؟ نعم سيدي، يعني حاصل السؤال، هل نحن نرى صفاته عز وجل يوم القيامة مولانا؟ أو هل يمكن شيخ عز، هل يمكن يعني؟ نعم. لا، هذا ما قال الحكماء، أن صفاته تعالى عين ذاته، يعني أن صدق صفاته ليس إلا على ذاته تعالى. نعم سيدي، المتكلمون قالوا أن صفاته زائدة على ذاته. هل يوم القيامة نحن نرى الذات والصفات أم نرى الذات فقط؟ وجود الصفة لا يستلزم الرؤية من جهة الإمكان مولانا، من جهة الإمكان. يعني لو أن الله عز وجل أراد أن يرينا القدرة باعتبار أنها موجودة، فهل يمكن ذلك؟ رؤية القدرة. نعم. لو أراد الله تعالى رؤية القدرة، نعم. فالقدرة وكذلك الصفات الأخرى إنما هي من المعاني، وإنما هي من المعقولات، إلا أنها موجود بعين وجوده تعالى. يعني ما صدر عن صفاته صادر عن ذاته تعالى. هذا معنى العينية عند الحكماء، إن ما صدر عن صفاته صادر عن ذاته تعالى.
لا أن صفاته عين ذاتي، أن لصفاته وجود ولذاته وجود وهما متحدان، أي وجودان صار وجودا واحدا. لا معنى ذلك، معنى ذلك أن ما يترتب على الصفات يترتب على الذات، هذا معنى العينية عند الحكماء. سيدي نعم شيخنا فذاته يكفي نعم شيخنا لصدور الآثار نعم المرتبة على الصفات. نعم الله عز وجل سيدي يرى يوم القيامة. نعم نعم المرئي هو الله وصفاته أم فقط الله عز وجل هو ما يرى؟ إن صفاته إنما يرى إذا كان لصفاته وجودا سوى وجوده تعالى على رأي الحكماء، ليس لها وجود سوى وجوده تعالى، بل معناه أن ما يترتب على الصفات يترتب على الذات، فلا رؤية إلا للذات عند الحكماء، صحيح سيدي؟ فعند الحكماء لا يرى شيء إلا الذات. نعم. عند الأشعرية هل ترى الذات والصفات؟ أما الأشاعرة فيقولون إن صفاته ليس عينه ولا غيره، أي ليس عينه مفهوما ولا غيره وجودا، أي إنها موجودة بوجوده تعالى. هل هي ترى سيدي هذه الصفات نراها يوم القيامة؟ إنما نراها إذا كانت موجودة بوجود منفصل، كما أن زيد منفصل عن الأمر والأمر منفصل عن زيد، فإذا كان وجود الصفات منفصلا باعتبار الوجود عن وجوده تعالى لكان لك سؤالا، ولكن ليس كذلك. معناه إن صفاته ليس عينه مفهوما، يعني مفهوم الصفات ليس مفهوم الذات، فإن ذاته واجب الوجود ومليل فمعناه أمر آخر، وكذلك القدرة معناه أمر آخر. معنى آخر صفات عينه تعالى مفهوما ولا غيره وجودا، ليست موجودا بوجود على حدة، فلو كانت موجودا بوجود منفصل لكان لك السؤال للرؤية، لكن ليس شيخي أنتم ماذا قصدتم بالمنفصل يا سيدي؟ أنتم ماذا أردتم بالوجود المنفصل؟ ماذا أردتم بذلك؟ ماذا تقصدون بالوجود المنفصل؟ وجود المنفصل هذا الوجود المنفصل، والآخر الوجود المنتزع، والآخر الوجود المنظم، هذه أقسام. فمعنى وجود المنفصل أن لا يكون أحد الوجودين واسطة في العروض ولا واسطة في الثبوت، لا الواسطة السفيرية ولا الواسطة القسم الثاني في الثبوت، ولا يكون واسطة في الإثبات، فإن الزيد منفصل عن الأمر، أي ليس الزيد واسطة في العروض بأن يكون زيد موجود حقيقة والأمر موجود مجازا، وليس واسطة في الثبوت السفير بأن يكون الموجود حقيقة، بأن يكون الواسط سفيرا محضا، أن يكون زيد واسطا لوجود أمر بأن يكون زيد خاليا عن الوجود، ويكون الوجود ثابتا فقط للأمر، ويكون زيد واسطا سفيريا أي خاليا عن الوجود. هذا معنى واسطة سفيريا. سيدي أنتم يعني صفات الله عز وجل ما نوع وجودها؟ ما نوع وجودها؟ نوعية وجودها إنها موجود بوجوده تعالى، كما نقول يعني هذا نعم تفضلوا سيدي. كما نقول إن الجنس والفصل موجود بوجود النوع، أي ليس للجنس وللفصل وجود لاحظة سوى وجود النوع، فالوجود واحد والموجود إسلام. فوجود طيب سيدي وجود الحيوان نعم فوجود الحيوان من حيث أنه منشأ للحركات حيوان، ووجود الحيوان من حيث أنه مبدأ العلم ناطق، فالوجود واحد والموجود إسلام. فكذلك وجود الصفات إنما هي موجودة بوجوده تعالى، فليست منفصلة.
سيدي أي نحن ليس نعلم لها أنها تحقق. موجودة بوجوده، ليس لا أيوة نعم. ليس لا تحقق. سيدي هذه الكلمة يعني يعترض عليها المتكلمون، يعني كيف ليس لها تحقق؟ الآن إذا قلنا بهذا القول فما هو يعني منشأ التمايز في وجود القدرة عن وجود العلم مثلا؟ هو التعلق؟ إذن هو أمر اعتباري ليس أمرا وجوديا، فعلى ما نعترض على من نفى الصفات؟ إذا لم يكن لها تحقق بنوع من أنواع التحقق بشكل ما، سيدي ما الفرق؟ إذا تكاد تكون اعتبارية يعني. ومعلوم أن المتكلمين يقولون بوجودية، حتى يسمونها صفات الوجودية أو الثبوتية الواجبة، يعني لها نوع وجود، حتى أنهم قالوا لو أراد الله أن يكشف عنها لرآها الإنسان. شيخنا حاصل الإشكال، هل الصفات تتغاير في ما صدق عليها أم لا تتغاير؟ لا تتغير فيما صدق عليه. ما صدق عليه لصفات هو ذاته تعالى. نعم. هنا نقع في إشكال شيخ عز. سيدي ها؟ أقصد سيدي الماء صدق يعني ما صدق عليه مفهوم القدرة، هل هو عينه ما صدق عليه مفهوم العلم؟ نعم. ما أنتم صدق تقولون عليه بقول الحكماء سيدي، أنتم تقولون بقول الحكماء يعني؟ لا يعني أن الحكماء قالوا إن صفات عين ذاته، يعني ذاته تعالى، يعني ما صدر عن الصفات صادر عن الذات. وهم يقولون على شاعرة إن صفاته موجود، ولكن موجود بوجوده تعالى. ولكنها هي غيره، ولكنها غيره مفهوما، صحيح شيخنا؟ غير مفهوما ولا غير وجودا، إنها موجود بوجوده تعالى. فلا اثنينية في الوجود، ولكن الاثنينية في المفاهيم وما صدق عليها. اللا اثنينية في المفهوم، أي ليس عينه مفهوما. اثنينية في المفهوم موجود، ليس بينما عينية بإدوار المفهوم. نعم، ليس غيره وجودا، أي موجود بوجوده تعالى. ولما ذهب أذهانكم إلى الآخرة وإلى رؤية صفات، كيف تذهبون إلى هذه المسألة بأن نرى صفات أو تعالى يوم القيامة؟ وإذا وجد الصفات بوجوده تعالى فهل يستلزم الرؤية؟ شيخي نحن نسأل لأننا نحاور أحيانا الفلاسفة والمعتزلة، ويشكلون علينا بقضية التركيب إذا قلنا بأنه يوجد لها نوع تحقق وثبوت، فيشكلون في قضية التركيب وتعدد الواجبين، فلذلك نسأل. حينما يستلزم التعدد الواجبين إذا كانت منفصلة، فإن التعدد موقوف على الانفصال. إذا كانت لكل من الصفات وجودا منفصلا لا يكون أحدها، يعني لا يكون ذاته تعالى ولا أحد الصفات لبعض الصفات واسطة في العروض، ولا واسطة في الثبوت، ولا واسطة في الإثبات، فيكون هذا هو الانفصال في الوجود. فانفصال الوجود إنما يستلزم إذا لم نقول هكذا بأنه موجود بوجوده تعالى، فإذا لم نقل أنه موجود بوجوده تعالى فكان للمعترض السؤال لأنه يكون منفصلة. إذا كانت منفصلة فوجب أن نراها يوم القيامة. نعم. هل إذا هكذا سيدي يكون مفهوم الواجب ليس بسيطا بالبساطة الحقيقية التي هي عند الحكماء؟ مفهوم الواجب، مفهوم البسيط الحقيقي على هذا الأمر لا يكون الله عز وجل بسيطا حقيقيا، يعني كما قال الحكماء. الحكماء قالوا وأيضا نحن أيضا نقول إنه بسيط حقيقي، ليس في أجزاء تركيبية، لكن هل نعم، لكن سيدي هل البساطة الحقيقية معناها
عدم الأجزاء التركيبية أم مطلق عدم الأجزاء سواء كانت يعني معنوية أو غير معنوية؟ نعم. ذات معنى أم ليس ذات معنى؟ معنى البساطة إنه تعالى ليس له أجزاء تركيبية ولا أجزاء تحليلية، لا أجزاء تركيبية ذهنية ولا أجزاء تركيبية خارجية، لا أجزاء تركيبية خارجية واقعية ولا أجزاء تركيبية خارجية مقدارية، أي ما يتقدر ويتعين بالحساس، مثلا ذراع، نصف ذراع، حصة ذراع، هذه الأجزاء الخارجية مقدارية. فإنه تعالى بسيط ذهنا وخارجا، يعني ليس له أجزاء ذهنية عن الجنس والفصل. الصفات ليست جزءا منه، صحيح سيدي؟ لا ليست جزءا منه. نعم إنها موجود بوجوده تعالى بس فقط ليس جزء منه. يفعز ما بنتعب الشيخ أكثر. رضي الله عنكم شيخنا، يعني هي ليست بمعنى أنها جزء، هو بسيط متمحض في البساطة، ولا مانع من ذلك أن يكون ذا صفة من الصفات. صحيح شيخنا؟ نعم، إنه بسيط حقيقي ولا ينافي ذلك أن تكون صفاته موجودة بوجوده تعالى. نعم سيدي، نعم. شيخنا، هذا ما ذكره الشيخ عضد الدين، وكذلك ذكره الشيخ البلياوي في شرحه على سلم العلوم. قال نعم سيدي، قال أنه هو بسيط حقيقي، ولكن لا يعني من نفي بساطته من إثبات صفاته أن يكون منفي البساطة. صحيح. رضي الله عنكم شيخنا وبارك فيكم، جزاكم الله خيرا سيدي. آمين، بارك الله فيكم. لا نريد أن نتعبكم أكثر سيدي، لا نريد أن نتعبكم أكثر، إن شاء الله يعني نخصص لهذا الأمر يعني مجلسا خاصا لو أذنتم لنا. إن شاء الله. صحيح إن شاء الله سيدي، رضي الله عنكم. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام.